الحمد لله فاهم، مسحول شويه فاهم، بس ماشي يعني فاهم، بحاول اسجل وبتاع فاهم. والله يا صاحبي انت اصلا ما ينفعش تقارن بحد، انت بالنسبه لي اوجي في حته لوحدك. فاكرين بالتريقة على جسمي بيهنوني فبيضحكوني، جابوا اصحابهم فانزهم نقادهم غرضهم يخسروني، بيتريقوا على شغلي ومن جواهم بيحسدوني، بيقولوا راحت عليا ومشاهير موديل السنه بيدسوني. جرب كل البنشات رديتهم بنش في وشه، لقى نفسه بيخسر فانزو قلب لهم فقرة بلياتشو. اعرض انسحاب بالجوز بدت ايدي في ظهر الارجوز، دس ولا عيل في حضره بيرخم على صاحبه القلبوز. عمرو دياب من غير روتانا انتاج ودعايه ما كانش استمر، لو رابك بياكل عيش قارني بتوباك مش بعمرو. بقالك سنه مشهور كان الكل معديك، من بعد ما وايكروا عرضوها ليك وركبوك عافيه على العفريت. كانوا صحابي وعيش وملح وسقهم من الغردقه دهل، انحنوا لك قدام الفنز عشان جبت لهم اعلان بريل. سن اسنانك رصاص اتكسر ومش بديك برايه، حقيقتك انك عويل في الراب بس شاطر في الدعايه. لسه ظاهر مع انك قديم 6 سنين اكبر مني، يعني سلاح لا دميه ضدك ازاي تفكر بيها تعايرني. اختارني في المقارنه وانا الوحيد مستمر من الجيل القديم، قول لي راح فين ايكي كوردي كيلا بفرض امين. الفرق على كتافنا شايلين، ما بناكلش فري من الكانتين، وانت فارغ راس وجيب اهلك بيهولك البتين. الناقد يعمل بيت ويمجدك في فيديو خدامه، ياسين حطوه على كرسي واسع عليه سندوه بدعامه. اركب بسكليتة الخليج وخد السير قدامك، قالك التنين ده شاذ شكله ناس وبيدس اسامه. من كتر كدبك في تراكك مناخيرك وصلت سينا، دس تحت 10 سنين كان ناقصه انترو دبدوبه تخين. كتب لي عند امه وهو حرفيا ساند على حجر امه، ما تعمليش صغير على الراب هتلبس طرطورك يا حزنبل. كلمتك بيني وبينك راجل لراجل فاكرك سالك، كل اناديل بحر خيالك انا باكل اناديل المالح. بطلع على المسرح باكله مش برقص خطوات بطريق، تشخ سبرت وتشخ خلق ابقى طمني على البواسير. اسمح لمسح لك كل كلامك الكذب عن مكي، ما قالولكش انه بنفسه من وسط رابرز مصر طلب ينتج لي. على عرش الراب في مصر كان لسه كومبارس في ايده، شكلك قدام فانزك ايه كان شكلي كليب جديد. كنت فاكرك حافظ التواريخ بس طلعت بهيم. اسمع صوته في الهوات وهتعرف مين اللي فان لمين. اقل حاجه تثبت انكوا جبهه واحده ومتردين، 15 سنه حسبه بسيطه يعني من 2002. بسلك بيك بلعت الراب خلصت الرابسو على سباكي، لو كنت فن مكي قول لي انت فن لمين. بحب تيكي، بحب زي بحب تيكي. بثبت الفريسه بصوتي صدم الودن مش من رقبه، امي ما بنطقش قدامها بشوفها بنزل ابوس ادمها. حاجه متاكد فرفور الزمالك ما يفهمهاش، طلبت فلوس للبودره قالت معهاش، خناقه وباتت في الانعاش. يوسف وابيو نفس الوقت تكاثر ذاتي، طلعوا من دولابه قول له ما بدفعش فلوس تسجيل الاستوديو بتاعي. فتح حصان ترواضه اتصدم لقى نفسه في ابو ايد، منهج بتسلم صاحبتي وحشه كلامه متركب على ياسين. واجهته بادمانه قال لي خلاص تبقى انت مدمن جنس، قول لهم انها عقده نقص عشان بتاعك ما بيقفش، مش مفردات جنسيه بقول عنك حقيقه. صاحبتك بتحط صباعها في خرمك لو غرضها تشد قضيبك، تاني تاكيد دي حقيقه مش كدب وتقفيل قوافي. بظهر الخافي بعد فضيحتك انت اللي هتحتاج مطافي. عربيته شحار تنزل فانز تزق بالفوتوشوب، سارق خنافت للوين وافكار ولوك من اي سوبر. مصطلحاتي جنسيه معاك وعشان مش شايف فيكوا راجل، مش اول واحد يشوفك مؤنث ممكن تسال اخوك حمرابي. واحد جاز وصاحبه قرني والتالت صحابه شهروه بالعاجز، كله بيمشي ورا الترند المهم عورك مش هطلع فايز. النكته بتضحك مره الجرح علامته ثابته، دي نوع التنين بيطلع نار وبيستعرض القوه. لو كنت ضعيف الاستمراري في الراب ضايقكوا، يمكن عشان الوحيد من الجيل القديم ولسه بنافسكوا وراكبكوا. اجري بسكول بتعلم اللي فات واللي قات، مدرستك اسلوب المسطول تلاميذ طريه باسماء بنات. تخين يتريق على البراهات اخس يتريق على البنشات، من قالك ان طموح ابقى زيك شبه الحرمه الفلات. لو كان البيف حلبة مصارعه بوستر على الارض اكتافك، تخين وشغال في السياحه قول حاجه للناس مش عارفاها. بتعايرني بخلقتي شكلك شطبت داتا وانت يا حلو بتعمل ايه. انا الواد اللي بينام جنبها مش معاها، انا الواد اللي بينام جنبها مش معاها. قادر اتخيل صاحبته تديله فياجرا وتقفل الاوكرا، زنكي كل يوم ما كانش النهارده يبقى بكره. جمهوري لو شال الونش بيهبط على راسك بالدوزر، 90% من حفلتك كانوا جايين يسمعوا شرموفر. اسمي ابيو فقير في الوقت بس عندي غمازات، رجل من طبقة الشعب وانا مقولكيش على التفاهات. كل تراك يفضحني نخرول على جسمه افيهات، انا احلم منه اسمعيني وحطي الاكسات على الحلمات. اعراض انسحاب وجعه اكتر ما بتوجعه البروستاتا، فانزو قالوا له كلامك ضعيف الحقيقه وايكرو بالداتا. لو عفريت سرق بنوكيو انت سرقت السوبرمان من مجدي، علاقاتك في الميديا سببها ابوك صاحب ابو رشا مجدي. بصت رجلين ايكي عشان تربع باسم يوسف، شفت كلاب للشهره كتير بس ما شفت زيك يا ابو يوسف. شهرك جمهور زيد واتنين النقاد عليهم اتسند، 15 سنه مش رابر ومن سنه كان شايفني ليجند. المشاهير بيقلدوني طب على الاقل ميكي رابر، بطل حكي في الميديا شكلك فن لمصطفى قمر. درجك اوسع من خيالك جنسيه فبلاش تتضايق، يقبل يعمل اي اعلان الاعلان العلبه الذهبيه. جرح في كل بار وانت برات كوميديه مش مؤذيه، التنين مش عاجبك تتشبحن فتشبه نفسك بيا. من حين لحين بقلب تنين وهين السين وبخ نار، بمثل راب مصر وانت كومبارس في مسرح مصر. وزن الدب انا باخدك نطر وهبدا على سكينة البت، بخليك ترد على نفسك لساني ارفض منك زي العيل ابو بربور وبمسح لك قرفك في كوب. شخة الراب المصري خد صنفره بدل ورق التواليت، زي بدايتك دور كومبارس مجرد طبال ورق اسفل. سميتني